بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض لكلوك للبيبيهات، سهل جدا وبسيط وغرزته شكلها حلو جدا. اللكلوك يمشي معاكي بناتي أو أولادي بتغيير لون الخيط، ده كده شكله زي ما انت شايفة، يمشي معانا بناتي ويمشي أولادي. المقاس اللي هشتغله معاكي في الفيديو يلبس من سن 6 شهور لحد سنة، ولو اشتغلتي بخيط أسمك فممكن يلبس لمقاس أكبر. وانا شغاله معاكي في الفيديو هقولك ازاي تكبريه لاي مقاس اطفال، اما لو حبيتي تعمليه مقاس حريمي كبير فان شاء الله هحطلك في صندوق الوصف لينك سليبر بنفس الغرزه مقاس كبير. نوع الخيط اللي اشتغلت بيه خيط صوف، فتلته في نفس سمك خيط اليس كوتون جولد، يعني اقل من خيط هيمالايا افريدي. لو اشتغلتي بخيوط متوسطه السمك فهيديكي مقاس اكبر. اما سمك الابره فاشتغلت بابره مقاس 2.5 الالومنيوم، وانا هنا اشتغلت من بواقي خيوط، اخد مني في الفردتين في اللونين حوالي 30 جرام، يعني ما بياخدش اكتر من 15 ل 20 جرام في اللون الواحد، واللون اللي هو الفاتح بيبقى اقل كمان. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ اللكلوك. وقبل ما نبدأ لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي فيه بتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ اللكلوك. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. بتدخلي جوه اول سلسله تقفلي بمنزلقه، اسحبي الخيط وبتعديه من على اللفه اللي عليه. السطر الاول بدايته بترتفعي سلسلتين، ودول سلسلتين ارتفاع مش بيتحسبوا معانا عمود. هتاخدي لفه على الابره وتدخلي جوه الحلقه وبتبقي واخده معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمره، وبتشتغلي 16 عمود بلفه. عمود 2 3، وهتكرري كده لحد ما تكمليهم 16 عمود بلفة. بعد ما كملتيهم 16 عمود بلفة كده عندنا ارتفاع سلسلتين و16 عمود. هتضيقي الخيط اللي كنتي واخداه تحت الشغل، بتضيقي كده حلقة البداية وبعدين بتقفلي الخيط بإبرة التقفيل تحت الشغل كويس عشان ما يتفكش منك. آخر السطر بتقفلي على العمود، بتسيبي ارتفاع السلسلتين وتدخلي كده تحت الحلقتين بتوع العمود وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. السطر التاني بدايته بترتفعي سلسلتين، وهنشتغل على أول عمود عمودين. احنا السلسلتين دول بيتداروا معانا ورا الشغل مش بيتحسبوا معانا عمود، فعلى أول عمود بتشتغلي عمودين، على التاني عمودين، وهو ده اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر. على كل عمود من ال16 بتشتغلي عمودين، هتكرري كده على كل عمود عمودين لحد آخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر بقى عندك هنا 32 عمود بلفة زائد ارتفاع السلسلتين، هتقفلي بمنزلقة على أول عمود. السطر التالت أنا هشتغله كله عبارة عن أعمدة، يعني مش هزود. انتي بقى لو عايزة تشتغلي المقاس أكبر فممكن تزودي عمودين أو 4 أو 6، تشتغلي كده وتزودي هنا مثلا عمود وتزودي هنا عمود هنا عمود، فهيزيد معاكي 6 أعمدة. تمام، يعني تزودي 2 أو 4 أو 6، لازم العدد يبقى زوجي. فلو هتشتغلي المقاس سنتين مثلا بتزودي عمودين 2، لو هتشتغلي المقاس 4 بتزودي 4 أعمدة. تمام، هنرتفع سلسلتين ونشتغل على كل عمود عمود. ده كده السطر التالت هيبقى مفيش زيادة، على كل عمود عمود أو بتزودي بالعمودين زي ما انت عايزة. تمام، هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد آخر السطر. آخر السطر التالت بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود أو زودتي عمودين أو 4 حسب المقاس هتقفلي بمنزلقة على العمود الأول. السطر الرابع بدايته بترتفعي سلسلتين، ودول سلسلتين ارتفاع، وهنا بقى هنشتغل على كل عمود عمود. حتى لو انتي زودتي يبقى خلاص كده هتبقي في التزايد في السطر التالت. انا وقفت في السطر التاني، انتي لو زودتي يبقى كده خلاص السطر الرابع هتشتغلي كله على كل عمود عمود. هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد آخر السطر. آخر السطر الرابع بتقفلي بمنزلقة على العمود، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه.
كده اشتغلنا 1 2 3 4 4 سطور. دلوقتي هنبدأ في الغرزة، والغرزة هنا تكرار لسطر واحد بس، بنغير اللون كل سطر، سطر بيبقى لون وسطر بيبقى اللون تاني. تمام، فاحنا دلوقتي هنغير اللون. لما بنيجي نغير اللون بتسحبي الخيط كده، تمام، وبتعديه كده. انا هنا عامله شله صغيره بس عشان اعديه بسهوله. بتعديه بالشكل ده كده. احنا كده يعتبر قفلنا، تمام، منها ثبتنا الخيط ما يتفكش معانا، ومنها بدايه السطر ما يبقاش فيه فرق ما بين اللون واللون اللي بعده. هنغير دلوقتي اللون، فهتجيبي اللون الفاتح او اللون اللي انت بقى هتغيريه حسب اللون اللي هتغيريه، وتعملي فيه عقدة البداية، وهنركب اللون هنا تحت المنزلقة. تمام، وبترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3. احنا عندنا هنا الغرزة عبارة عن عمودين، فاحنا بنشتغل العمودين على العمود وبنسيب عمود ونشتغل على اللي بعده، بس في اول السطر عشان مبقاش فيه فراغ كده لما نيجي نقفل السطر هنشتغل ال3 سلاسل اللي بنعتبرهم عمود فوق السلسلتين، وعلى العمود الاول بتشتغلي عمود، فكده يعتبر اشتغلنا العمودين. ده كده بس في اول السطر، تمام، وهنا بس في السطر الاول بس. بعد كده السطر هيمشي معاكي بتسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي عمودين، 1 2، تسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي عمودين، 1 2، وبتكرري بتسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي عمودين. هتكرري كده لحد اخر السطر، بتسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي عمودين. تمام، هتكرري كده ونرجع نكمل. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر، اخر السطر بيبقى باقي عندك عمود، ده مش بنشتغل عليه. لو كنا بقى اشتغلنا على اول عمود عمودين كان هيبقى المسافة كبيرة، عشان كده اشتغلت فوق ارتفاع السلاسل. هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، اسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. هو بس الاول كده اللي اشتغلنا عمودين، يعتبر على كل عمود عمود، اما بعد كده زي ما انت شفتي كده اشتغلنا عمودين على عمود وسيبنا عمود. دلوقتي بقى هنغير اللون، فلما بنغير اللون بتسحبي الخيط كده لفوق، وبتعدي كده الشلة لو شلة خيط او لو الكورة زي كده، وبتنزلي لتحت بالطريقة دي وبتثبتيه كده. تمام، دلوقتي هنغير اللون، فهنرجع للون اللي كنا شغالين بيه السطر اللي تحت. هتدخلي كده ما بين العمودين، في الاول كده تدخلي ما بين العمودين وترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، وتشتغلي عمود. فكده ما بين العمود الاول والتاني بنشتغل عمودين، وده اللي بيتكرر معاكي لحد الاخر. تدخلي كده ما بين العمود الاول والتاني تشتغلي عمودين، 1، كده اشتغلنا عمود 2. ما بين العمودين بتدخلي كده ما بين العمودين تشتغلي عمودين، 1 2. هي دي الغرزة. ما بين العمودين، ما بين العمود الأول والتاني كده بتدخلي وتشتغلي عمودين، وتكرري ما بين العمودين بتشتغلي عمودين. هو ده اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر. والخيط ده اللي احنا كنا غيرناه بتقفليه تحت اللون نفسه، يعني اللون الفاتح بتقفليه تحت اللون الفاتح كده. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر، ما بين كل عمودين اشتغلتي عمودين، هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبعد كده بتسحبي الخيط وبتعديه تمام. زي ما انت شايفة كده مفيش فرق لون ما بين اللون اللي بنركبه واللون اللي تحت. بعد كده بقى لما بتيجي تشتغلي السطر اللي بعده بتدخلي بالإبرة ما بين العمودين وترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي عمود. فانت كده خلاص عرفتي بنغير اللون ازاي، وعرفتي ان الغرزة عبارة عن عمودين ما بين العمودين.
عمودين ما بين العمودين، يعني مش بنشتغل ما بين العمودين واللي بعدهم، ما بين العمود والعمود. تمام، بتشتغلي عمودين. هتكرري كده لحد اخر السطر. هتقفلي السطر بنفس الطريقة وتشتغلي السطر اللي بعده. وهنا احنا هنكرر الغرزة 6 سطور، 1 2 3 4 5 6. اخر لون عندك بيبقى اللون اللي بدأتي بيه. تمام، هتشتغلي كده تكرري الغرزة لحد ما تتكرر معاكي 6 مرات. ولو شغالة بقى المقاس اكبر ممكن تزودي سطر او سطرين. انا كده اشتغلت من الغرزة 6 سطور، 1 2 3 4 5 6. تمام، اخر السطر بعد ما اشتغلتي وقفلتي بمنزلقة على تالت سلسلة، هتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وبتقصيه، والخيط ده هناخده معانا تحت الشغل. هتنزلي اللفة لتحت كده عشان تبقى في سوا السطر. تمام، والخيط ده هناخده تحت الشغل. اما الخيط اللي باللون الفاتح انا خلاص قصيته، لان احنا كنا مقفلينه وبتقفليه بإبرة التقفيل تحت نفس اللون. كده خلاص معانا الجزء الاول من اللاكلوك. ودلوقتي هنشتغل الجزء اللي هو هيبقى سطور رايح جاي، هيبقى عبارة عن الجنبين وكعب الرجل. تمام، فاحنا هنا هتعملي الشغل كده. ده اخر السطر، هتسيبي اول عمودين تمشي كده 1 2 3 4. على خامس عمودين على اول عمود منهم هتحطي علامة كده عشان ده هيبقى بداية السطر معانا. تمام، بعد كده هتسيبي 1 2 3 4 5 6 7، وهتحطي العلامة على أول عمود اللي هو تاني عمود يعتبر من تامن عمودين. تمام، فاحنا كده سايبين كام من العمودين؟ 1 2 3 4 5 6 7. هنشتغل دلوقتي سطور رايح جاي، هيبقى جزء كده من الجنبين وهيبقى قدم الرجل من تحت. وبعد كده بقى لما هنيجي نشتغل الرقبة هنلف حوالين الغرز دي. احنا هنا هنركب اللون الغامق اللي هو اشتغلنا بيه اخر سطر. تمام، اللي هو برضو اشتغلنا بيه اول سطر تحت. هتعملي عقدة البداية وهتركبيها على العمود اللي عليه الماركة، او عليه بقى لو حاطه حتة خيط صغيرة كده عشان تعلمي بيها. وبترتفعي سلسلتين. هتشيلي بقى العلامة دي. بعد ما ارتفعتي سلسلتين على العمود بتشتغلي عمود، تاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة. بعد كده بتشتغلي على العمود اللي بعده عمود، وبتكرري كده على كل عمود بتشتغلي عمود وتبقي واخده معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمره. وهنا لما بتوصلي لارتفاع السلاسل بتشتغلي كده تحت المنزلقه عمود عشان ما يبقاش فيه فراغ، وبتكملي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي عليه العلامه. انا كده اشتغلت على كل عمود عمود، وزي ما انت شايفه اشتغلت تحت المنزلقه وعلى تالت سلسله من سلاسل الارتفاع، ووصلت لحد العمود اللي عليه العلامه. فانا هنا هزود عمود على اول عمود هنا. تمام، عشان لما نيجي نشتغل الرقبه ما يبقاش فيه فراغ. يبقى احنا هنا هنزود عمود على العمود اللي بعد العلامه. تمام، فكده عندنا اهو الغرز 1 2 3 4 5 6 7. تمام، عدد الأعمدة عندي ارتفاع سلسلتين و20 عمود. انت عدد الأعمدة هيبقى عندك لو زودتي عمودين هيزيد عمودين، زودتي 4 هيزيد 4 وهكذا. تمام، دلوقتي هنشتغل السطر التاني. فبدايته بترتفعي السلسلتين، ودول سلسلتين ارتفاع. يعني سلسلتين ارتفاع يعني لما بنلف الشغل بنشتغل على أول عمود. هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي لآخر عمود بتشتغلي عليه عمود. احنا عندنا السلاسل ارتفاع مش بنشتغل عليه. كده اشتغلت على كل عمود عمود. هنشتغل السطر التالت. هترتفعي سلسلتين وتلفي الشغل، وعلى أول عمود بتشتغلي عمود، وبتكرري كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. انا كده اشتغلت 3 سطور، 1 2 3. دلوقتي هشتغل سطرين هنعمل فيهم تناقص في الجزء اللي في النص ده. تمام، يعني في نص السطر عشان يبقى عندنا الكعب من ورا عند كعب الرجل يبقى دوران وما يبقاش فيه بوز. لو انت شغاله بقى المقاس اكبر فممكن بدل ما تشتغلي 3 سطور تشتغلي 4 أو 5. بعد ما اشتغلنا 3 سطور هنعمل تناقص. فبتتني الشغل كده على 2، تخلي بدايه السطر قدام نهايته، وبتحطي الماركر في النص، يعني كده هيبقى في نص الأعمدة. تمام،
فهنشتغل كده وهنعمل التناقص على ال3 أعمدة، العمود اللي قبل العلامة واللي عليه العلامة واللي بعدها. هترتفعي سلسلتين وبتلفي الشغل وهتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل العلامة بتسيبيه. تمام، يبقى هنا هتشتغلي لحد الجزء ده كده، هيبقى عندك عمود مش بتشتغلي عليه وبعدين العمود اللي عليه العلامة. انا كده ارتفعت السلسلتين واشتغلت 8 أعمدة وهعمل تناقص على 3، فهتشيلي العلامة. مش عندك بقى عدد الأعمدة اللي في الأول هيختلف لو مزودة، وهنشتغل على أول عمود عمود ناخد منه لفتين ونسيب لفة عليه، وعلى التاني عمود نسيب منه لفة عليه، وعلى التالت عمود ونسيب منه لفة عليه، وتاخدي كده ال4 لفات مع بعض بسحبة واحدة. بعد كده بترجعي تشتغلي على كل عمود عمود، هتشتغلي على كل عمود عمود لحد العمود الأخير. السطر الخامس بدايته بترتفعي السلسلتين وبتلفي الشغل وهتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل التناقص اللي عملناه. احنا ده كده التناقص عندنا، هتشتغلي لحد هنا كده وتسيبي العمود ده. انا كده اشتغلت بعد ارتفاع سلسلتين 8 أعمدة، وصلت للعمود اللي قبل التناقص. هشتغل كده عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى العمود اللي هو عملنا عليه التناقص اللي هما 3 أعمدة جمعناهم مع بعض بتشتغلي عمود وتسيب منه لفة على الإبرة، وبعدين بتاخدي ال3 لفات كده جمعنا عمودين في عمود. بترجعي بقى تشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد آخر السطر. ودلوقتي هنقفل عند كعب الرجل من ورا. تمام، فهتتني الشغل بالشكل ده، تخلي الجزء ده من جوه. تمام، وبتدخلي كده على العمود تسحبي الخيط وتعديه من على وتعديه بالشكل ده وتاخدي اللفة كده كده قفلنا عليه. بعد كده بتلفي الشغل زي ما انت شايفة، ده كده شكل الشغل عشان لما نعدله يبقى التقفيل من جوه. هتدخلي كده على العمود وعلى العمود اللي قدامه بالظبط، تسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو. تدخلي على العمود وعلى العمود اللي قدامه بالظبط. تمام، تاخدي بالك كده ان العمود بيبقى قدام العمود، بتدخلي بالإبرة على العمود والعمود اللي ورا، تسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو. كده بنقفل بغرزة الحشو. تدخلي كده على العمود وعلى العمود اللي قدامه بالظبط وتسحبي الخيط وتقفلي عليهم بغرزة الحشو. هتكملي كده لحد الآخر. بعد ما كملتي وصلتي للآخر بتدخلي كده على آخر عمود وتعدي بالشكل ده كده وتسحبي الخيط وتعدي من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. بعد كده بتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وبتقصي كده. قصينا الخيط بننزل اللفة لتحت. تمام، عشان تبقى في سوى السطر، وبعد كده تبقى في سوى الشغل كده. تمام، وبعد كده بإبرة التقفيل بتقفليه كويس تحت غرز الحشو. هنعدل الشغل زي ما انت شايفة في دوران كده اهو، ده بيخليه مفيش بوز لللاكلوك. ده كده الشكل عندك. احنا هنا اخر سطر اشتغلناه في الغرزة كان اللي باللون الغامق. دلوقتي هنشتغل السطر الاول من الغرزة في الداير وهنشتغله باللون الفاتح عشان يمشي معانا سطر غامق وسطر فاتح. فهتعملي عقدة البداية وبتركبيها تحت السطر. احنا عندنا هنا 5 سطور او عدد السطور اللي عندك 1 2 3 4 5. هتدخلي كده تحت ارتفاع السطر الاخير اهو. تمام، وتسحبي عقدة البداية وترتفعي 3 سلاسل وتدخلي تاني وتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل تشتغلي عمود. يبقى احنا كده بنشتغل تحت ارتفاع السطر، اشتغلنا عمودين. هتتنقلي تحت ارتفاع السطر اللي هو بعد التقفيل اهو. تمام، هتدخلي وتشتغلي عمودين. لو انت هنا عايزه توسعي الرقبه فممكن تشتغلي فوق تقفيل السطر عمودين، فهتزيد معاكي غرزه وهتوسع معاكي الرقبه.
بعد كده بتتنقلي على السطر اللي بعده تحت ارتفاع السطر تمام، اللي هما ارتفاع السلسلتين او تحت العمود. احنا عندنا بيبقى اخر السطر عمود وبيبقى اوله ارتفاع السلسلتين، فتحت الارتفاع سواء ارتفاع سلسلتين او ارتفاع العمود بتشتغلي عمودين. هتشتغلي كده عمودين عمودين عمودين، وهنيجي نشتغل بقى في الجزء ده. بعد ما اشتغلت تحت كل ارتفاع عمودين وصلنا كده للغرزة اللي هو وش الشغل اهو تمام، وش اللاكلوك. فهتدخلي كده جوه الفراغ اللي ما بين العمود والعمود اللي بعده تشتغلي عمودين، يعني فوق الغرزة بتشتغلي الغرزة، فوق الغرزة بتشتغلي الغرزة ما بين العمودين، وبتكرري كده. ولما بتوصلي للآخر هنا بتشتغلي العمودين، وبعدين بترجعي تحت الارتفاع تشتغلي عمودين. فهيبقى عندك هنا 1 2 3 4، واحنا كنا شغالين السطر الخامس، او عندك بقى عدد السطور. هتكرري كده الغرزة لحد الآخر. ده كده شكل الرقبة تمام. بعد ما توصلي بقى لآخر السطر بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبتشتغلي نفس اللي اشتغلناه تحت كده تمام. بتغيري اللون وبتشتغلي الغرزة لحد ما يبقى عندك 3 سطور. السطر الأخير منهم بيبقى السطر اللي باللون الفاتح تمام. أنا هنا اشتغلت اهو 3 سطور، 1 2 3. هتكمليهم 3 سطور أو أكتر لو عايزة تطولي في الرقبة، ونرجع نكمل. أنا كده كملتهم 3 سطور، آخر سطر اللي باللون الفاتح. بعد ما بتوصلي لآخر السطر وبتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة بتاخدي لفة على الإبرة وبتسحبي الخيط وبتقصي. بعد كده بتظبطي الخيط بالشكل ده، والخيط ده هناخده معانا تحت الشغل. السطر ده دلوقتي هنشتغله كله عبارة عن أعمدة، على كل عمود بتشتغلي عمود. فبتدخلي كده على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع وتسحبي الخيط وترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود. بعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود. هتشتغلي كده على كل عمود عمود، وتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل لحد آخر عمود بتشتغلي عليه عمود. كده السطر كله اشتغلناه كله عبارة عن أعمدة، وعلى تالت سلسلة قفلتيه بمنزلقة. دلوقتي هنشتغل سطرين بغرزة العمود الأمامي والعمود الخلفي عشان تخلي الرقبة ماسكة من فوق. فهتدخلي كده على الارتفاع 3 سلاسل، تدخلي الإبرة في ظهر ال3 سلاسل وتسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو. دي كده اسمها غرزة حشو أمامية. بعدها بترتفعي سلسلتين، فكده اعتبر اشتغلنا عمود أمامي. على العمود اللي بعده بتشتغلي عمود خلفي. بتدخلي بالشكل ده وتسحبي الخيط وتشتغلي العمود اللي بعده عمود أمامي. تدخلي في ظهر العمود وتسحبي الخيط وتشتغلي العمود، وبتكملي السطر كله عمود أمامي واللي بعده خلفي. كده اشتغلنا عمود خلفي، يبقى اللي بعده أمامي. هتكرري كده لحد آخر السطر عمود أمامي واللي بعده خلفي، وهكذا لحد الآخر. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر بيبقى عندك العمود الأخير عمود خلفي. هتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. احنا كنا اشتغلنا غرزة حشو وبعدها سلسلتين، بتقفلي على السلسلة اللي فوق. هنشتغل دلوقتي سطر واحد بغرزة العمود الأمامي والعمود الخلفي. فبتشتغلي على الأمامي أمامي، والأمامي في أول السطر بتدخلي كده وتسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو وبعدها سلسلتين. العمود اللي بعده خلفي هتشتغلي عليه عمود خلفي أمامي على الأمامي، خلفي على الخلفي، وهتكرري كده لحد آخر السطر. على الأمامي بتشتغلي عمود أمامي، وعلى الخلفي بتشتغلي عمود خلفي. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر بنقفل بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، يعني السلسلة اللي فوق، وبتسحبي الخيط، أو إنك بتاخدي لفة على الإبرة. لو عشان ده بتاع لكلوك أطفال فممكن بقى في اللبس والقلع يفك مننا، فناخده لفة كده على الإبرة وبعدين بتقصي الخيط. بعد ما بتقصي الخيط بتنزلي اللفة لتحت كده تمام، وبإبرة التقفيل بتقفلي تحت الأعمدة في الظهر من جوه. هتقفلي كويس عشان ما يتفكش منك. ده كده شكل الهبوط او اللكلوك بعد ما خلص. زي ما انت شايفه شكله حلو جدا وسهل جدا جدا في شغل، وتقدري تعمليه بناتي او ولادي، لان هو زي ما انت شايفه كده في اللون الولادي شكله برضو جميل. انا كده خلصت معاكي فيديو اللكلوك. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.